حدور نروح المدرسة، والله ما خلق. هاي المدرسة. اهو لا اسوي مالي خلق، يلا خلينا المدرسة يلا. يابا مو الدنيا مطرت والشارع متوسطي، نمشي نروح. تروح انت وحدك المدرسة. هلو هلو، صار نازوك وما تطلع بالطين. حدوري روح بوحدك المدرسة وراح اعطيك الف. يلا روح تلقى هناك. وين؟ بالمعرض. الورا دور يا سيام. أجيبه 5 10 15، وبقى ألف شو ما ألف. يلا هالمصرف لك، و5 كروة، وهاي وكل بيها جماعتي براس الزواج. هذا ما طلع بالطين، هذا ما طلع بالطين، أنا اليوم ما طلع، هذا ما طلع بالطين، أنا اليوم ما طلع عنه. أنور أنور، ما لقيت ألف، أخذت 10. يا روحي وين مشتاق لك حبيبي. لو ما اخذ 10,000 ولا هالفضيحة. ولا تنسوا الاشتراك.